ذكر المدربين الحاليين في كأس العالم، مدربين حاليين الآن. اللي نقدر نذكرهم. صحيح، عدد. نقدر نذكر لك ستة. ستة مدربين. ولا نقدر سبعة ولا. خمسة. خمسة، خلوا ليه دائما الفضل. تفضل مسلم. اليو سيسي. 30. اليو سيسي. اليو سيسي. وليد الركراكي. صحيح. ديشون. تواعنا. صحيح. روجي لو اسمه رونار. صحيح. شكون تاني؟ عندك الوقت يا فوزي، 16 ثانية. واسمه فان واسمه تاع la Hollande، يا ربي. 16 ثانية، 9 ثواني، 8. يا 7. ربي. 6، 5. بر 4، 3. ودي في راه لساني. ثانية واحدة. كان المدرب لويس فانغال. لويس فانغال. عليه. لويس فانغال راح. سكالوني، كاين سكالوني تاع الارجنتين. صحيح.